السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هندرين من قناة هنتر 53. شلونكم شباب؟ زينين ان شاء الله، وان شاء الله بخير. مثل ما وعدتكم بالفيديو اللي قبله، سيارة free على ال GTA Online، GTA 5 اونلاين، سيارة free وسيارة sport وسريعة، free بلاش يا اخي. هالسيارة وقف في سبيل الله، تقدر تشتريها من الانترنت. طبعا سيارة رائعة واسمها Annis Elegy RH8، Annis Elegy RH8. صراحة سيارة سريعة، وان شاء الله راح اقدم لكم شروحات شلون راح ننزل السيارة. مثل ما تشوفون هي هاي السيارة، انا اشتريتها قبل من بداية اللعبة بال GTA Online، بالمراحل الاولى، الليفلات الاولى. مثل ما تشوفون هذه هي السيارة Annis Elegy RH8. ما ادري لفظها صحيح او غلط، ما ادري. على كل حال راح اشوفكم شلون راح تفتحون السيارة من الانترنت. راح تجي اكيد على الانترنت وشوف موقع Legendary Motorsport، او تقدر منا تسوي ثالث واحد Legendary Motorsport، بدل ما تروح وتنزل تدور على السيارة وتبحث عنها. اول خطوة تروح لازم تسوي ترتيب حسب السعر، sort by price. اول ما تسوي راح تلقى السيارة على يسارك، Annis Elegy RH8، وهي مكتوب قدامها free، مثل ما تشوفون free، والسيارة لها 8 ألوان، ممكن تختار أي لون. أنا راح أختار اللون البنفسجي. ما عدا أنه المواصفات، السيارة top speed مثل السيارات الأونلاين الغالية فيها والنهضة، ولكن ال brake خفيف، مو مثل أي سيارات. على كل حال راح نطلبها، order. طلبنا السيارة Elegy RH8، طلبناها. نطلع من الموبايل، راح نستنظر شوية الما تجي. راح يجيك ايش؟ رسالة Legendary Motorsport، يعني وصلت السيارة للجراج اللي انت عندك. اكيد اي سيارة ما تقدر تشوفها الا عندك جراج، تشتري اي جراج. مثل ما احسن شي تشتري Del Perro Heist، مثل ما قدمت لكم بالفيديوهات اللي قبله. ليش نقدر نفتح؟ حتى نفتح ال chroma. والآن راح تقدر كمان تقدر تعدل السيارة مثل ما تريد على أي مكان. Los Santos Customs، افتح الباب هنا، تدخل هنا Annis Elegy RH8، تقدر تفتح، عفوا، تقدر تعدل السيارة مثل ما تريد. اول ما نسوي لها repair اكيد، وتقدر تبيعها ولكن ببلاش، صفر. شوف ها، $0 يا اخي. هاي السيارة وقف يا اخي، هاي السيارة ببلاش ببلاش ببلاش. تقدر على كل حال تقدر تعدل السيارة مثل ما تريد او كيف ما تريد، تقدر تعدلها مثل اي سيارة تعدلها. تسوي لها سيارة جميلة صراحة و sport وسريعة، لكن الخلل بال brake. ممكن نسوي لها brake هنا فيد، ولكن ما راح يصير مثل السيارات الاونلاين الغالية. على كل حال ما عدلتها لان عندي سيارات معدلة منها، عندي سيارة معدلها. وبعد ما شفت الفيديو تقدرون تستمتعون بالسيارة، وان شاء الله تستفادون من هذا الفيديو، عفوا، من هذا الفيديو، واستمتعوا بسيارة Annis Elegy RH8. لا تنسون like، share، subscribe و comment. واي شي تريدون سألوني بالتعليقات ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.